السلام عليكم، مرحبا بكم مطبخ رزان الفاسية، وعيدكم مبارك سعيد بالصحيحة والسلامة باش ما تمنيتيو ان شاء الله. اليوم اخوتي بغيت نشارك معكم la tarte غزالة من المشماش، كتجي رائعة وبطريقة جديدة مختلفة على الطريقة اللي كنصاوبو. اتمنى خليكم معايا حتى لاخر الفيديو، واللي ما اشتركش يشترك فضلا ليس امرا. اللي اول مرة كيشوف مطبخ رزان الفاسية يفعل الجرس ويدير لايك فضلا ليس امرا. الله يطول عمركم، شي commentaire ات زوينة بحالكم، الله يحفظكم. هانتوما الشكل ديالها كي كيجي رائعة وهشيشه، رائعة رائعة، كتذوب في الفم، ما شهيتكم غزاله. جربوها وكتبوا لي في ال commentaire. اللايكات اخوتي، اللايكات، وصفه غزاله وناجحة. الحاجة دائما كنت نصوبها ونشوفها ناجحة عاد كنديرها في القناة ديالي. هانتوما اخوتي وكنشكركم على التعليقات ديالكم الزوينة اللي كتفرحني. شكرا لكم اصدقائي والصديقات، شكرا لكم، الله يطول عمركم. كي دايرين اخوتي مع العيد ومع الجو ديال العيد؟ غزال تبارك الله. هانتوما اخوتي كي كتجي غزاله غزاله. درتها ب la pâte feuilletée. وهذا الفيديو اخوتي بارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم باش تعم فائدة. الله يطول عمركم، الله يحفظكم. خليكم معايا حتى نهاية الفيديو باش تعرفوني شنو درت في هاد la pâte، هاد la tarte العجينة ديال la pâte feuilletée ناجحة، وراه عندي في القناة ديالي. لايكات اخوتي، الوصفة راه ناجحة بطريقة جديدة، انا متاكدة غتعجبكم وغتصوبوا هاد الوصفات، هاد الوصفة. ومازال خليكم معايا حتى لاخر الفيديو، غنصوبوا هاد الحلوة، هاد la tarte غنصوبها. وغادي دابا خوتي غادي نصوب هاد la tarte نساليها، وغادي نخرجوا باش نخرج نشوف، ندورو شوية، نغيروا الجو، نخرجوا شوية من الكوزينة، من الروتين ديال الكوزينة. خليكم معايا. عندي هنا la pâte feuilletée راني شاركتها معكم، راه ناجحة وغزاله. عندي هنا ال confiture ديال المشماش، راه ساهله وتبارك الله، في 10 دقائق تكون واجدة وغزاله غزاله، كتاخذش الوقت وناجحة. دابا هو هذه الوقيته ديال المشماش، الانسان يستغل الفرصة ويصوبها غزاله غزاله. عندي هنا السكر، 80 غرام ديال السكر. عندي هنا جوج بيضات غنديرو فيها. نزيد درت جوج بيضات فيها، غنديرو sachet ديال ال vanille. عندكم vanille سائل ديروه، اللي موجود في البيت حنا كنصوبوه. عندي هنا جوز الهند، الكوك، حنا كنقولوا الكوك هو جوز الهند. جوز الهند راه تخلي كاس ديال قيس العنبه تخلي فيها، حيت البيضة عندي كبير، بيضات كبارين. زدت الكوك راه ما جوز الهند زدتو. انا حسب من الكاميرا كتصور ولكن كانت واقفة لي ديك الساعة. عندي هنا جوج ديال الياغوت طبيعي naturel. هانتوما خوتي لاول مرة كنشوف مطبخ رزان الفاسيه يفعل الجرس ويدير لايك فضلا ليس امرا. ما تنسوش باللايك هو ترفع الفيديو. الله يحفظكم، الله يطول عمركم. واللي ما اشتركش اشترك فضلا ليس امرا. دابا غنخلطوا هادشي بال fouet. عندي هنا مايزينا 40 غرام مايزينا. جربوا هاد الوصفة، كتبوا لي في ال commentaire، غزاله غزاله. جوز الهند، غتخلي فيها كاس ديال جوز الهند الكوك، نقولوا المغرب كوك وجوز الهند، كاس ديال قياس العنبه، كاس كيوزن 150 غرام. الا بغيتو تعرفوا القياسات دخلوا لجوجل، كتبوا قياس ديال الكاس ديال العنبه وما يعطوكم. هانتوما خوتي انا خلطت هاد العناصر، خلطتهم راها ساهله طيتي توجد، كتجي غزاله. وهذا الوقت ديال المشماش نستغلوا الوقت ونصوبوها. كنكون فرحانة خوتي لما كندير شي فيديو كنشاركو معكم، وكنشكركم بزاف على الكومونتيرات، وكنشكر الاصدقاء ديالي اللي دخلوا جداد، كنشكركم على الكومونتيرات الزوينة ديالكم. شكرا شكرا لكم، الله يحفظكم، ولا القدام ولا الجداد تنشكركم بزاف داخل المغرب وخارج المغرب. شكرا شكرا لكم. مازال ان شاء الله وصفات رائعة نشاركها معكم. ما تنساونيش من ال like وترفع الفيديو، واللي ما اشتركش اشتراك فضلا ليس امرا. الا كيعجبكم المحتوى ديالي تنساونيش من ال like والكومونتيرات الزوينة ديالكم بحالكم، الله يحفظكم. دابا غادي نعوضها هكا بال spatule هكا، جينا مقاده. الفران عندي سخون، اللي عنده الفران ديال الضو على 170 درجه، انا عندي الفران ديال الغاز. عندي هنا المشماش، المشماش راني درتو شوية تسلقي شي شوية، ماشي بزاف، شي 4 دقائق هكا ما كاملاش، وزولت له ديك الجلدة ديالو وصوبته هكا على الطريقة هكا، ولكن تيجي غزال غزال، داك المذاق ديالو تيجي غزال رائع، ديال الحموضيه ديال عرفتي، غزال غزال. جربوه وكتبوا لي في ال commentaire. نقادو هكا بيدينا. عندي هنا اللوز effilé، هانتوما خوتي. الفران يكون سخون، بندخلوها نقصوا الفران شوية باش كطيب على راحتها، جينا محمرة من التحت ومن الفوق. دابا غنديرها من الجهة الفوقانيه ديال الفران. خليكم اخوتي معايا حتى لاخر الفيديو، غزال غزال. خليكم معايا اخوتي حتى لاخر الفيديو باش تشوفوها كي جات. شاركت معكم فين مشيت، فين الفيديو رائع، انا متاكدة يعجبكم. مازال ان شاء الله وصفات جديدة غنزلها ان شاء الله يا ربي، ونشاركها معكم اصدقائي والصديقات. شكرا لكم، الله يحفظكم. خليكم معايا حتى لاخر الفيديو. هانتوما خوتي دابا كي جات، دابا غندخلها الفران، غنديرها من الجهة الفوقانيه. المشماش كنوريكم المشماش راه زعما مصوبه بالمشماش. هانتوما خوتي كي خرجتها من الفران، ها جات غزاله غزاله كتشهي، ريحتها رائعة، هشيشه غزاله غزاله. جربوها وكتبوا لي في ال commentaire. دابا غادي نقطعها. هانتوما خوتي كتجي محمرة من الداخل، من الفوق ومن التحت، كتجي محمرة غزاله. هانتوما وصفه ناجحة، هشيشه. انا قطعتها سخونة، شاركتها معكم، قطعتها هي خصها تبرد. la tarte دائما تتكون باردة عاد الانسان تيقدمها تقطعها. انا بغيت نشاركها معكم باش نوريكم كي جات. هانتوما خوتي دابا انا كنقطعها، راها مازال سخونة وكنقطعها، هي خصها تبرد عاد نقطعوها. هانتوما الشكل ديالها كي كتجي غزاله غزاله كتشهي، باش شهيتكم. جربوها وكتبوا لي في ال commentaire، وصفه ناجحة ورائعة. هانتوما خوتي كتشهي وريحتها رائعة. هانتوما كي كتجي بحال دابا البنات، الا بغيتو وصفات بحال هاد الشكل النوع هكا، يعني la tarte انواع، يعني كتبوها لي في ال commentaire نصوبها لكم بكل فرح. بغيتو الكيك انواع اللي بغيتيو. شكرا على المشاركة ديالكم مع فيديو ان شاء الله جديد. كنبغيكم بزاف، ما تنسونيش من اللايكات، هو اللي ترفع الفيديو، واللي ما اشتركش يشترك فضلا ليس امرا. لاول مرة كيشوف مطبخ رزان الفاسيه يفعل الجرس ويدير like فضلا ليس امرا. كنبغيكم بزاف، الله يحفظكم ليا. شكرا على المتابعة، خليكم معايا حتى لاخر الفيديو باش تشوفوني فين مشيت. راني نخرج من الكوزينة من روتين الكوزينة، وغادي نخرج وغادي نشارك معكم فين مشيت يخليكم معايا. فيديو رائع، خليكم معايا حتى الاخر ديال الفيديو باش تشوفوني. هاد البلاصة جيت l'autoroute مدينة فاس. ها نتوما واليوم خرجت اخوتي، خرجت من الكوزينة شوية، بغينا نغيرو ماشي الكوزينة والمطبخ شوية، الانسان يغير شوية. ها نتوما مازال ان شاء الله نشارك معكم بزاف ديال البلايصات اللي مشيت ليهم تشوفوهم معايا. هانتوما خوتي هادشي ديال الحفلات. هادو القباب كلشي غزال. دابا راني في هادو ديور قدام ديال فاس جديد. انتوما خوتي حنيشه. هاد المحلات فاس جديد مدينة فاس. دابا غندخلو ليلو. هانتوما خوتي داكشي ديال الحفلات ديال الحنة ديال التقاليد ديال المغربية ديال فاس فاسيه ديال الكباب كيديو الهدية للعروسه الحنة. هادي ديال الحنة الشماع داكشي ديال الحنة. الشغزال هذا خوتي الكباب كيديروا فيه الباسي هانتوما المسرغينه والعود هذاك الشيء غزال. هانتوما ديال الحنة. سرغينه داكشي واعر العود داكشي تسخين. كنهدي لكم هاد الورد، هاد الورود هانتوما.